مجتمعنا العراقي اكو كلمات كانت قبل تنفهم شيء طبيعي وعادي وكل العالم تسولف بيها، لكن بوقتنا الحالي صارت هاي الكلمات تعتبر غير اخلاقية، واللي يسمعها يفهمها غلط. فخلينا نشوفها. يا ولد، اليوم رحنا انا وابو خالد السوق الغزل. ابو خالد. وهناك اول ما طبينا كان يقول لي: تاكل كبه؟ تاكل كبه؟ ها، ورا ما خلصنا اكل كان ياخذني يشوفنا الطيور. ها، شوفك الطيور. وشلون عجبني عفلي يخبل عاد ابو الطيور، قال لي: تخليني اهسه الك حتى بعد ما يطير. وانت خليته؟ اي، خليته، لان خطيه الارفلي وياه فرخ مالته صغير، خاف يطير ويعوفه. فرخ؟ واه، رحنا ارتاحينا بحديقة الأمة وهديت الفرخ بالحديقة يلعب. حديقة الأمة؟ رحت ارتاحيت هناك لو لا؟ اي والله ارتاحينا. عاد بعدين صعدنا بالدراجة مالتي عبد الحليم، قال لي: يلا توكل بالله، ورجعنا قبل جيتكم لهنا. توكل بالله.